السلام عليكم، اهلا بيكم في الجزء الثاني. عشان تفهم الجزء اللي احنا شغالين فيه ده لازم تتابع الجزء الاول اللي هو كان الرسم. لو انت بتشوفنا بقى لاول مره انزل تحت اشترك في القناه، والناس اللي بتشوفنا على طول يا ريت يا شباب ما ننساش لايك للفيديو. يلا بينا هنبدا دلوقتي في مرحله ان احنا نركب الزاويه. هتجيب المتر بتاعك وتبدا تلف المتر حوالين القطعه دي، تقيسها تشوف تقديرا المقاس بتاعها كام، بحيث تقطع قطعه زاويه تكون مناسبه ليها عشان ما تشيلش عود زاويه كامل. على سبيل المثال جبت قطعة الزاوية برتكز بيها على السقف زي كده، وببدأ أقطع الزاوية عند نقط التقابل كلها زي كده، وبتتني عود الزاوية بتاعك وبتقطع عود الزاوية بتاعك على أساس إنه دوران، وبتبدأ تثبته على الرسمة بالظبط، وبتشكل قطعة الزاوية بحيث تناسب نفس القطعة اللي في السقف دي. كواليسي عايز تكون قدام الكاميرا وما توصلش البراويسي كده هتبقى جريمه كامله. مش بطل شعب انا ماليش انا في السياسه ولا انا عالم فلك ولا انا في وكاله ناس. هنبدأ دلوقتي في مرحلة الكهرباء. أول حاجة بنعملها إن إحنا بنعمل تكسير كهرباء ما بين كل قطعة وقطعة. رغم كده اسمع صريخ، هطلع على المسرح واصنع تاريخ بصوتي الجهور ده ولساني الفصيح، هنور دماغك من غير مصابيح. هنبدأ دلوقتي في مرحلة إن إحنا نوصل خرطوم الكهرباء. هتجيب خرطوم كهرباء أقل مقاس اللي هو ال11 مللي، وبتبدأ توصل خرطوم ما بين كل قطعة وقطعة زي كده. مجرد ظهرت الخرطوم بس داخل الزاوية، مش هينفع انزل زيادة في الخرطوم واطلعها من الجبس لان هي قطعة صغيرة. تبدأ ان انت ترمم السقف بتاعك عادي. هنبدأ دلوقتي في مرحلة تفويت سلك الكهرباء. طبعا انا مش كهربائي ومش معايا عدة كهرباء، بس انا برضو هوريك الدنيا بتمشي ازاي. مبدئيا كده كل قطعة منهم هتنور ليد، فكل قطعة منهم عايزة فردتين سلك يخرجوا من الجبس عشان الليد، لان الليد كله بتاعها هينور على مفتاح واحد. الاضافة ايه؟ الاضافة ان كل قطعة كبيرة مطلوب ان يتعمل فيها سبوت، ومعنى ان كل قطعة كبيرة هيكون فيها سبوت معنى كده ان هم 6 سبوتات، فال6 هينوروا على مفتاحين 2 مش مفتاح واحد. وبما انهم هينوروا على مفتاحين 2 فدول عايزين 3 فرد سلك. هجيب لك الموضوع واحده واحده. ده المخرج العمومي اللي احنا عملناه اللي بينقل كهرباء للورده كلها. مبدئيا كده هبعت 3 فرد سلك كهرباء من المخرج العمومي لحد اول منطقه، ومن المنطقه دي للمنطقه اللي بعدها. على سبيل المثال دول 3 فرد سلك. المفروض طبعا ان الاسود ارضي واي لون تاني هو اللي بيمشي كهرباء، فما فيش الوان متاحه، هي دي الالوان المتاحه حاليا. هبدا ابعتهم من المخرج العمومي. بعتهم جولي في اول قطعه، هتدخل البدايه بتاعت السلك في الماسوره الثانيه عشان ينزلوا للقطعه الكبيره، وتبعت السلك من الماسوره دي للماسوره الثانيه عشان تنزل للقطعه الثانيه زي كده. السلك ما تسيبش فيه زيادة عند القطعة الصغيرة. عند القطعة الكبيرة هتسيب قطعة سلك زيادة تتقدر ب25 أو 20 سنتي تاني، وتبدأ تبعت السلك بتاعك من الماسورة دي للماسورة اللي بعدها. وزي ما عملنا هنا مش هنسيب زيادة في القطعة الصغيرة، الزيادة بنسيبها في القطعة الكبيرة بس. يبقى أول 3 فرد سلك دخلت بيهم، لفيت داير ما يدور على كل قطعة. بعد ما بتلف على القطعة كلها عند كل قطعة كبيرة بتسيب زيادة، عند القطعة الصغيرة ما بتسيبش زياده، بتشد السلك للاخر يعني بتنهيه. هبدا دلوقتي افوت لك السلك بتاع الليد. ادخل من المخرج العمومي بفردتين 2 سلك هيلفوا على القطع كلها، كل قطعه هينزل منها فردتين 2. المثال جهزت فردتين السلك، ابدا من المخرج العمومي ابعت الفردتين، تنقل من الماسوره دي تنزل السلك في الماسوره اللي بعدها. ودي الزيادة اللي انت هتسيبها للليد. قطعة برضو تتقدر ب20 أو 30 سنتي. وكده قفلناها كلها كهرباء. الموضوع بكل بساطة فردتين 2 سلك للليد دخلوا من المخرج العمومي، طلعوا عند أول قطعة واخدين لزق لونه أصفر عشان يكون علامة، والمخرج العمومي بتاعهم واخد لزق لونه أصفر عشان يكون علامة. ومن القطعة دي للقطعة دي وبرضو خد لزق أصفر عشان يكون علامة. الكهربائي بشكل تلقائي هيفهم لما يلاقي كل مخارج السلك الكهرباء اللي خارجة من الجبس واخدة شريط لحام أصفر، ويلاقي
هيلاقي هنا المخرج العمومي واخد شريط لحام اصفر، هيفهم ان هي كلها متربطه ببعضها ليد، وان هم دول الفردتين الاتنين بتوع الليد. اتمنى تكون الفكره وصلت. هنبدا دلوقتي ان احنا نركب شرايح الجبس. شرايح الجبس اللي هنركبها هيكون السقوط بتاعها 15 سم. وكده انا بجاوب على السؤال بتاع انا كل ما بعمل ورده الحروف او السوك بتاعتها مش بتكون حاده، بتكون متكسره مني، وبضطر ان انا اقفلها بالمعجون. الحل ايه؟ الحل ان انت بتقيس الجنب بتاعك زي كده، ايا كان المقاس اللي طلع معاك. ما تقطعش قطعه الجبس على نفس المقاس، هتسيب زياده 3 سم من قدام و3 سم من ورا عشان نقطع بالمنشار بعد كده. ولنفترض ان انت قطعت شريحه الجبس، هتديها كام تقطيعه كده بالقطر بتاعك بحيث تلف، لان هي دوران خفيف. وبتجيب شريحه الجبس بتبدا تركبها، بتوسطنها بحيث يكون في زياده 3 من قدام و3 من ورا. عشان تقفل معاك بشكل كويس لازم تعمل شطر للحرف بتاع الجبس، الحرف اللي من ورا مش اللي قدام. اللي قدام زي ما هو، الحرف اللي ورا بتجيب الفرة بتاعتك وبتشيل الحرف بتاعها اللي ورا كأنك قطعها بزاوية 45، وتبدأ تركبها وتقفلها على الجنب التاني. ودي هتكون إجابة السؤال بتاع انت ازاي بتستخدم المنشار وانت بتقطع القطعة من غير ما تبوظ القطعة اللي جنبيها. لان بكل بساطة وانت بتستخدم المنشار في شغل زي كده ما ينفعش تشتغل بإيد واحدة. انت ماسك المنشار مثلا بإيدك اليمين، بتسند المنشار بإيدك التانية على الجنب التاني زي كده. بحط المنشار كده، بسند المنشار بإيدي كده، وابدأ اتحرك بحيث تتقفل بالشكل ده، تكون ليها حد من قدام وفي نفس الوقت مقفولة بدون أي زيادات. هنبدأ دلوقتي في مرحلة إن احنا نوزن السقف وتبدأ تثبت الميزان. هنبدأ دلوقتي نركب الزاوية اللي تحت شريحة الجبس. هتجيب قطعة زاوية وبتقطعها وبتحاول تشكلها بحيث تناسب نفس الشكل ده. نفس الزاوية اللي عملناها فوق هي اللي بنعملها تحت، وبتبدأ تثبتها بالمسامير من تحت عادي. هنبدأ دلوقتي في مرحلة المعجون. بعد المعجون كل قطعة منهم بتعمل فيها فتحة صغيرة من تحت زي كده بحيث تطلع منها السلك بتاع الليد. وبالنسبة للسلك بتاع السبوت بترفعه لفوق كده. ونبدأ دلوقتي في مرحلة ان احنا نقفل فلات. قفلنا فلات، هنرجع نرسم نفس الرسمة تاني. اول حاجة هنعملها هنقسم السقف نصين. قسمت السقف نصين وحددت النص. هنعمل نفس اللي عملناه في الجزء الاول. تبدأ تقيس من نص السقف 90 سم وتعمل علامة، وتجيب قطعة زاوية ترتكز بيها في نص السقف وبتعمل علامة في الزاوية عند علامة 90 سم، وبتعمل فتحة في المكان ده وبتركب القلم بتاعك وبتبدأ ترسم دايرة. رسمنا الدايرة، هنبدأ نقسم الدايرة دي على 6 أجزاء. هنرتكز على تقاطع الخيط العدل مع الدايرة، ونعمل تقاطع في الدايرة من الجنب ده ومن الجنب التاني. واجي الجنب التاني ارتكز على تقاطع الخيط العدل مع الدايره، واعمل تقاطع في الدايره من الجنب ده وتقاطع من الجنب التاني، وابدا اوصل العلامات ببعضيها. وصلت العلامات ببعضيها، هختار ضلع واحد او علام واحد من ال6 علامات. وليكن مثلا اخترت العلام ده، هقيس الضلع ده وهقسمه على 3. كل اللي انا محتاجه هو العلام ال30 الاول. هقيس العلام ال30 ده وهقسمه نصين. هتجيب نفس البرجل بتاعك وترتكز بالبرجل في نص السقف، وهتعمل علامين 2 في الزاوية عند علامة 15 سم وعلامة 30 سم. هتعمل فتحتين 2 في البرجل عند نفس العلامين دول. هتبدأ تركب القلم بتاعك عند الفتحة 15 سم وترتكز بالبرجل في نص السقف. هتمشي تعمل علام في كل خيط من ال6 خطوط، مجرد علام صغير زي كده، وتنقل القلم بتاعك من الفتحة 15 سم للفتحة 30 سم وترتكز بالبرجل في نص السقف وترسم دايرة كاملة.
هتختار نقطة واحدة بس من نقط ال 15 سنتي، أي واحدة فيهم، دي أو دي أو دي، نفس اللي عملناه في الجزء الأول. هترتكز بنفس البرجل بتاعك على النقطة ال 15 اللي أنت اخترتها. على سبيل المثال اخترت الخيط ده واخترت النقطة ال 15 دي، بفتح البرجل على الخيط اللي جنبه أو حتى الخيط اللي بعده، تعمل علامة في الزاوية عند النقطة دي. عملت الفتحة في البرجل، هتركب القلم بتاعك وتبدأ ترتكز على أي نقطة 15 هتختارها. وليكن مثلا اخترت النقطة دي، هبدأ أرتكز عليها وارسم دوران للجنب ده ودوران للجنب التاني، وانقل البرجل بتاعي من النقطة دي للنقطة ال 15 اللي بعدها. هنبدأ دلوقتي نحدد النهاية بتاعت الوردة. هتختار أي نقطة من النقط ال 15 سنتي. على سبيل المثال أنا اخترت النقطة دي، هترتكز بالبرجل بتاعك عليها وتفرد البرجل بتاعك أو تفتحه، تعمل علامة في الزاوية عند النقطة دي اللي هو تقاطع الدوران مع الدايرة. عملت الفتحة، ركبت القلم، هتبدأ ترتكز على أي نقطة 15 منهم. على سبيل المثال اخترت الدوران ده واخترت النقطة ال 15 دي، هرتكز بالبرجل عليها وتفتح البرجل بتاعك وتبدأ ترسم دوران للجنب ده ودوران للاتجاه التاني العكس. بترسم الدوران لحد ما يتقاطع مع خيط العدل وتقف، وتنقل من النقطة ال 15 دي للنقطة ال 15 اللي بعدها. هنبدأ نحدد الست قطع الداخليين. هتختار أي علام 15 سنتي منهم، ده اللي هرتكز عليه. هنفوت أو هنسيب القطعة اللي جنبها، هنيجي للقطعة اللي بعدها، الفراغ اللي بينهم بنقيسه وبنقسمه نصين وبنعمل علام. البرجل بيتفتح لحد النقطة دي. عملت فتحة في البرجل بتاعك، هتركب القلم وتبدأ ترتكز على النقطة ال 15 اللي انت اخترتها، وتبدأ تلف ترسم دوران الجنب ده ودوران للجنب التاني. بترسم الدوران لحد ما يلمس او يتقاطع مع الخيط العدل وتقف، وتنقل من النقطة دي للنقطة ال 15 اللي بعدها. هنبدأ دلوقتي نحدد النهاية بتاعت الوردة. فالشغل بتاعنا هيكون على الوردة الداخلية. هتختار جزء واحد بس من الوردة، سواء النقطة دي أو النقطة دي أو النقطة دي. على سبيل المثال أنا اخترت النقطة دي، هتجيب البرجل بتاعك وتبدأ ترتكز بيه على النقطة دي. هتفوت القطعة اللي جنبيها، البرجل بتاعك بيتفتح على نهاية الوردة الكبيرة اللي هي النقطة دي. عملت الفتحة، ركبت القلم، هتبدأ ترتكز على النقطة اللي انت اخترتها مع نهاية الوردة الخارجية، وتبدأ تلف ترسم دوران زي كده، دوران للجنب ده ودوران للجنب التاني، وتنقل من النقطة دي للنقطة اللي بعدها. وكده الوردة الداخلية بتاعتنا اتحددت. هي القطعة الصغيرة دي، الفراغات اللي بينهم كلها مش عايزينها. هنبدأ دلوقتي في مرحلة التقطيع. هنبدأ نركب الزاوية الخارجية بتاعت وش بيت الليد. هنبدأ دلوقتي نركب شريحة الجبس الخارجية بتاعت وش بيت الليد. الشريحة دي بيكون المقاس بتاعها 6 سنتي. هنبدأ دلوقتي في مرحلة المعجون.